هاي وينكم؟ هاي شنو احوالكم؟ لاباس؟ هذايا نشكر الاذاعة التلفزة معناتها اللي جات حتى الكامب بانو في المانيا، بارك الله فيهم وكل شيء. حبيت نوريهم اللي حاجة معناتها التوانسة واحنا العرب معناتها هذايا معناتها انتاج 100%، معناتها 100% عربي تونسي، فهمت؟ حجره c'est très simple، تاخذها كي تظل مكرز ولا حاجة، تاخذها وتنيك على راس واحد تفلق له رب مخه طيرهولو، فهمت؟ ولا تنيكو على اسنانه تطيحولو، ولا تنيكو على عينه تعور زكم والقحبه، فهمت ولا؟ ولا كي فهمت ولا مظاهرات ولا حاجة تاخذ تضرب تكسر بها حتى شباك كهرباء كل شيء. هذا معناتها انتاج الحمد لله يا ربي، ربي موفقنا معناتها. احنا عباد ذكيين، ومعناتها حتى في ماتش كورة ولا حاجة ال arbitre ما عجبكش ولا حاجة، تاخو حاجة كيما هذه رزينه تقريبا فيها وزن 400 300 جرام، تاخذها هكا وبطراف وتنيكها له فوق معناتها كتفه ولا عينه ولا معناتها تنيكو جملة واحدة. هذا انتاج معناتها 100% عربي، ومعناتها je suis vraiment fier معناتها d'être tunisien d'origine arabe. شنو d'origine زبي؟ ما نعرفش انا يا خويا، والله العظيم مصيبة كحلة، حياتنا الكل حجر، فهمت؟ c'est tout، pas plus.